من لما ظهر الفيروس المسمى بفيروس كورونا، بدأت الدول والشركات تتنافس فيما بينها على إنتاج لقاح فعال ضد الفيروس، اللي اعتمد على أقدم طريقة لتصنيع اللقاحات مثل الصين، واللي استخدم فيروس يصاب فيه الشمبانزي كوسيلة نقل للقاح مثل بريطانيا. لكن اليوم بدنا نتحدث عن اللقاحات اللي بتستخدم ال mRNA، بالعربي الحمض النووي الريبوزي أو الرسول، واللي تبنتها شركة فايزر لتصنيع لقاحاتها. طيب شو يعني mRNA أو شو يعني حمض نووي رسول؟ خلينا ندخل بالمهم أولا، ما هي آلية عمل لقاح فايزر؟ وعشان نجاوب هالسؤال لازم بالأول نعرف ما هي آلية عمل فيروس كورونا من الأساس، وأنا رح أبسط لكم الموضوع كثير عشان تفهموا بشكل كامل. إذن عندنا فيروس كورونا، واللي بيحتوي على بروتينات السنبلة أو السبايك بروتين أو الأشواك اللي بتكون محيطة فيه من الخارج، وهاي الأشواك بتساعد الفيروس يلتصق ويدخل داخل خلايا جسمك السليمة ويسيطر عليها، وبالتالي إصابة جسمك بالعدو. المشكلة هون إنه فيروس كورونا كثير ذكي بالتخفي أو الاختباء، فكثير صعب على جسمك بأنه يرصده ويتخلص منه. وفيروس كورونا رح يستخدم جميع الأدوات داخل خلية جسمك السليمة علشان ينسخ ويضاعف نفسه، وبالتالي ينتقل لأكبر عدد من الخلايا السليمة داخل جسمك. هلا المشكلة الكبيرة إنه جهازك المناعي رح ياخذ وقت كثير لحتى يرصد الفيروس ويفهم شو اللي بيصير بجسمك، ولما بالآخر يلاحظه رح يبلش يبني بروتينات دفاعية أو ما يعرف بالأجسام المضادة، واللي بدورها تمنع الأشواك اللي حكينا عنها من الالتصاق بخلايا أخرى سليمة بجسمك وانتشار العدوى. فوق كل هذا، هاي الأجسام المضادة رح تنادي الأجسام المناعية اللي هي التي سيلز، وهاي التي سيلز لديها قوة وقدرة كبيرة على الإحاطة بالفيروس وتعطيله نهائياً. والموضوع ما رح يخلص هون، هاي التي سيلز رح تنادي الأجسام المناعية الثانية بجسمك علشان تساعدها بالتخلص من الفيروس. هيك بنكون شرحنا إيش بصير بجسمك بس تصيبك الكورونا، وشرحنا طريقة عمل مناعة جسمك الطبيعية، وبالتالي رح يكون كثير سهل عليك تفهم آلية عمل لقاح فايزر. لقاح فايزر بيحتوي على إشي اسمه الحمض النووي الرسول ماسنجر رايبونيوكليك أسيد، واختصاره mRNA. والحمض النووي الرسول يتم وضعه داخل فقاعة، وهاي الفقاعة رح تحميه وتساعده يدخل على خلايا جسمك السليم، ولما أخيرا يدخل على الخلية رح يصير يعطي تعليمات معينة للخلية خاصة بإنتاج أشواك فيروس كورونا. ورح تسأل حالك، أنا ليش أخلي جسمي ينتج شوكة فيروس كورونا؟ والجواب إنه هاي الشوكة أو الجزء من الفيروس بيكون غير مؤذي عكس الفيروس كامل، من خلالها جسمك رح يبلش ينتج الأجسام المضادة والتي سيلز والأجسام المناعية اللي بتكون جاهزة ومستعدة لمواجهة الفيروس إذا ما أصابك مستقبلا. ومتذكرين لما حكينا عن الوقت الكثير اللي رح يأخذه جهاز المناعة علشان يرصد الفيروس ويبلش ينتج أجسام مضادة ليحاربه؟ ما رح يكون في له داعي نهائيا، لأنه لما تتلقى لقاح فايزر جهازك المناعي رح يكون عامل كل هاي الأمور وجاهز تماما لمواجهة الفيروس أول ما يصيبه، وبالتالي أعراضه وخطورته رح تكون أقل بكثير. طيب تمام، جهازي المناعي صار مستعد وجاهز وانتج أجسام مضادة ومناعية وتي سيلز، والأمور 10 على 10. اللقاح اللي دخل بجسمي شو اللي صار فيه؟ ال mRNA اللي حكيت عنه شو بصير فيه؟ هل جسمي رح يظل ينتج أشواك فيروس كورونا للأبد؟ أكيد لا. مكونات اللقاح جميعها رح تتحلل وتخرج من جسمك بشكل كامل بعد أيام من أخذ اللقاح. وهلا ننتقل للمرحلة اللي فعلا بتحدد إذا كان لقاح فايزر فعال ولا عبارة عن حكي فاضي، وهو التجارب السريرية. وهاي المرحلة شارك فيها 44 ألف متطوع من جنسيات وأعمار وأعراق مختلفة، مثل الولايات المتحدة، ألمانيا، البرازيل، الأرجنتين، جنوب أفريقيا وتركيا. قسموا ال 44 ألف متطوع لمجموعتان، كل مجموعة تضم 22 ألف متطوع. المجموعة الأولى تلقوا لقاح فايزر، والمجموعة الثانية تلقوا لقاح وهمي يطلق عليه البلاسيبو، وهاللقاح الوهمي ما بيكون له أي تأثير على الجسم. والهدف من هذا الموضوع هو التأكد من أن المجموعة التي تلقت لقاح فايزر فعلا أصبحت محمية من فيروس كورونا بالمقارنة مع المجموعة التي لم تتلقى شيئا. وعلشان يعرفوا مقدار الفاعلية للقاح فايزر، العلماء قاموا بقياس كمية الأجسام المضادة التي أنتجها الجسم في 22 ألف متطوع من الذين أخذوا اللقاح، وتبين معهم أنه من جرعة واحدة الجسم استطاع أن ينتج كمية كبيرة من الأجسام المضادة، وهي الكمية زادت أكثر بالجرعة الثانية. الأمر الصادم هو إنه لقاح فايزر استطاع أن ينتج أجسام مضادة بالجسم أكثر بكثير من الأشخاص الذين أصيبوا بالكورونا وتكونت لديهم مناعة ضدها من دون أي لقاح، وهذا هو الأمر المطلوب من أي لقاح يتم إنتاجه.
وهلا بالمرحلة الثالثة من التجارب السريرية للقاح فايزر، واللي بيتم فيها التجربة على أعداد كبيرة من البشر. وصلت فيها فاعلية اللقاح ل 94% للأشخاص الذين تجاوز عمرهم 65 سنة، و95% لأشخاص من أعمار وجنسيات ودول مختلفة. وهاي الفاعلية بقيت ثابتة للأشخاص اللي عندهم أمراض مزمنة مثل أمراض القلب والسكري والضغط وغيرها. لقاح فايزر يتم إعطاؤه عبر العضلة الدالية للكتف. تعطى الجرعة الأولى ثم الجرعة الثانية بعد 21 يوم. وحالياً عم بدرسوا إعطاء جرعة ثالثة للقاح فايزر، خصوصاً مع ظهور المتحورات والأنواع المختلفة والجديدة لفيروس كورونا. ولما تتلقى اللقاح لازم تجلس وتستنى مدة بين ربع إلى ثلث ساعة قبل أن تغادر، وهالموضوع علشان الاطمئنان بعدم وجود ردات فعل أو حساسية اتجاه اللقاح. وأمر مهم وخطير كثير لازم تعرفه، واللي هو إنه لازم ما تأخذ أي نوع لقاح ثاني بنفس اليوم اللي أخذت فيه لقاح فايزر وعلى مدار 7 أيام، لأنه جميع اللقاحات ما زالت نوعا ما جديدة، وأمور زي هيك ممكن تكون خطيرة. وهلا مين مسموح وغير مسموح له يأخذ اللقاح؟ الجميع ممكن يتلقى لقاح فايزر سواء كان تحت أو فوق 18 سنة، إضافة لكبار السن. لكن إذا كنت تعاني من الحساسية أو ردات فعل بجسمك من مكونات اللقاح، واللي راح أضعها تحت بالوصف، فلا تتلقى هذا اللقاح. وإذا كنت أخذت أول جرعة من لقاح فايزر وصارت معك حساسية مفرطة، فلا تأخذ الجرعة الثانية منه. وأكيد لازم تراجع هالموضوع مع طبيبك قبل أي خطوة. ظهرت بعض حالات التهاب القلب للأشخاص الذين تلقوا لقاح فايزر أو مودرنا، وقالت مجموعة من الوكالات الصحية الأوروبية إن التهاب القلب تم إدراجه كعارض جانبي نادر جدا لهاي اللقاحات، مثل التجلطات بلقاح أسترازينيكا. وأي دواء أو لقاح بيكون له هاي الأعراض الجانبية النادرة جدا، وبتكون نسبتها قليلة جدا. ولازم نخلي ببالنا إنه المخاطرة الحقيقية إنك تواجه فيروس كورونا ومتحوراته من دون أن يكون جسمك مستعد لها، بالمقارنة مع من أخذ اللقاح وأنتج أجسام مضادة جاهزة لمحاربة الفيروس. هاي هي أهم المعلومات الموجودة عن لقاح فايزر بايو إنتك. احكي لنا بالتعليقات نوع اللقاح اللي أخذته سواء فايزر أو غيره، أو إذا كان عندك أي استفسار عن اللقاحات بشكل عام. ونتمنى الصحة والسلامة للجميع. ولا تنسى اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس لحتى توصلك آخر المواضيع اللي بتخص صحتك. وشكرا لكم.